يا خالق السعادة، وكلناك أمرنا واستودعناك أمورنا، فبشرنا بما يفتح مداخل السعادة في قلوبنا. اللهم آمين يا رب العالمين. واللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى خير الأنام أجمعين. كان واقف حدا باب بيتو وكلشي داز على أنظارو، شاد التليفون في يديه ومزير عليه، ما كرهش شكون قتل باه في ديك اللحظة فاش ضرب مو، فاش هضر على اختو بالخايب وما معتبرهاش بنتو، وانما غير سلعه قادر يتاجر بها، واخا باقي صغير ولكن عقلو كبير. كيرمش بعينيه اللي كيشوفو فمو، ما قادر يدير والو وكيبلع فريقو. تقدم باتجاه وهي باقية كتبكي وتحنى المساواة تعاونها باش تنوض، ونطق حاقد على باه: يلا نهربوا عند اختي ونخليوه هنا هو وفلوسو. لا وليدي لا، واش ما شفتيش شنو دار؟ شفت وليدي. صرتت ديك الغصة اللي في قلبها وتنهدات. شفت وليدي، هادشي اللي شفتي ما تقولوش لختك، صافي؟ حرك راسو بالايجاب وشدت ليه في يدو وتوجهوا لبيتو. فيلا كبيرة مصبغه بالبيض والكحل من الفوق، متوسطها جرده و piscine في الداخل، وبالضبط في الصالون اللي كانت جالسة فيه مرة في الاربعينات من عمرها، ملامحها كحلين غير من اللبس ديالها باينة بلي شابع العاقه وخانزه فلوس. كتحرك في رجليها بتوتر، معصبة وشلا اسئلة في بالها وكتسائل فين غادي يكون وفين مشى. غبر سيمانه عن الدار وما كيجاوبش حتى على تليفونه، وساهت في نقطة وافكار سلبية كيطيحوا في بالها حتى كتسمع صوت خطوات هادية جاية باتجاهها. علت راسها حتى شافت فيه وتبسمت في عز تفكيرها فاش شافتو، ودارت ليه اشارة باش يجلس حداها وداكشي اللي دار. رجع نظرو كيشوف فيه بعينيه العسليين وحاط يدو على كتافها، ونطق ياسين بنبره هادية: عاوتاني نفس الحالة الوالدة. وباس لي على يدها. مالك؟ وهي تبسم ليه شامة: ايوا شنو غندير ولدي، باك سيمانه هو غابر، راه ما موالفاش ليه. هو يتقاد في جلستو، غيكون مشغول غير مع الخدمة، ما تشغليش بالك. وجمع الوقفة: انا غنخرج دابا، ما تخميش بزاف. حركت راسها وهي كتحاول ما تبينش ليه باش كتحس، وبقات متبله عليه العين تغبر من قدامها. شامة مرات احمد الزلال ديال كريمة، عندها غير واحد ولد واحد وفي عمره 28 عام، خدام على راسو، عنده بزاف المحلات ديال باه اللي لاباس عليه، هو اللي مقابلهم وكيسيرهم بما فيهم واحد الكافي. سيمانه وهي كتفكر في راجلها اللي غابر وما عنده عليها حتى شي خبر. الوالا فكرت انه كيخونها وكيعرف شي وحده، ولكن ما بغاش تدخل هاد الفكرة لدماغها وتقبلها، كتصبر راسها غير بجملة مشغول مع الخدمة. وصل صباح جديد، فايق على النبوري، دار روتين وصلى صلاتو ولبس، يلا بغى يهبط الكوزينة باش يصوب له الفطور، ما بغاش يفيق اختو. هو يسمع التليفون كيصوني وبنبره ما عرفهاش، بلا ما يتردد: الو شكون؟ حتى تسمع صوت المتصل: واش غيت هذا؟ هنا غيت جلس فوق الناموسيه: هو شكون؟ انا كنتصل بك من السبيطار. سكت ما قدرش يقول لي اشنو كاين. غيت قلبو بدا كيضرب: ياك لاباس؟ ومن مرتي منين جاتك بعدا؟ راه قلبت عليها. عارفه هادشي اللي غادي نقول لك غادي يصدمك، ولكن لا راد لقضاء الله. انا زاد تخلع، قلبو بدا كيضرب بالزربه. قول شنو كاين خلاص بلا ما تلفوا الدور، ما عنديش الوقت. المتصل كيبلع فريقو وتلفت شاف الجثة ديال باه اللي مغطينا بيزار بيض. كنتاسف، اولا نمرتك خديتها من عند المحامي الاب ديالك، ومع الاسف الاب ديالك راه توفى هاد الصباح، راه لقاو منتحر في الحبس. كنتاسف بزاف، البركة في راسك. مع هاد الكلمة تسمع صوت طيط طيط، دليل على انه المكالمة انتهت. وعقل غيت معاه مرفوع ومصدوم، ما عرفش باش تبلا وما عرفش اشنو غيدير. كيحس براسو بحال كيحلم، ودنيه كيصفرو، رجليه ما بقاوش هازينو، كله كيترعد، الدموع ما بغاوش يخرجوا ليه نهائيا، انفاسو ما منتظمينش، دقات قلبه متسارعة وشاده الدوخه، كيحس بالبيت كيدور بيه، وديك كلمة البركة في راسك كتردد في مسامعه. جاه موت باه على غفلة وما كانش ضارب ليه الحساب وما توقعوش، واخا باه انسان ما مزيانش، ورغم كاع داكشي اللي كان كيدير كان داير امله في الله ومتيقن بني انه غيتبدل. كيفكر ويزيد يفكر. قبل ما يطلق التليفون اللي كان في يدو. شاد فراسو كيفكر، كيحاول يستوعب اشنو طاري. واش داكشي اللي سمع بصح؟ ولمن غيقول الوالد الله يهديه بعد من داك البلا؟ لمن غيبوس الراس؟ لمن غيشكي همو؟ لمو اللي ما كايناش حداه؟ كيفاش غيقول لختو؟ كيفاش وكيفاش؟ شلا اسئلة طاحوا في بالو. بقى غير موسى عينيه وكيحس براسو بوحدو اللي كان في ديك الدار. كانت الصدمة قوية عليه، جاتو صعيبة يتقبلها. ما وعاش، ما كاينش في هذا العالم. كيسفر بالجهد وكيتمتم بكلام ما مفهومش بينه وبين نفسه، وبالحرقه وعينيه دابلين، وكيحرك راسو بالنفي. لا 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 لا. بلا ما يحس تلاقى بواحد الغوته هزات الدار كلها، خلات اختو تقفز من نعاسها مخلوعه. لا لا. غوت وزاد غوت حتى بانوا عروق عنقه وتغمضوا عينيه، ولكن باه ما غيرجعش واخا يغوت ويهرس كاع اللي قدامه. تفكر ملامح وجهه، طاحت ليه صورته قدام عينيه. حط يدو على وجهه كيحرك راسو بالنفي بحال شي هبيل، ما قدرش يتقبل الحقيقة وكيقول غير كلمة لا لا. اختو اللي كانت ناعسه حتى كتسمع الغوته ديالو، قفزت من بلاصة حاطه يدها على صدرها. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. حيدت عليها الغطاء، خشات رجليها ببانطوفه، ما حست براسها امتى طلعت لبيتو. حلت الباب بالجهد ووسعت عينيها فاش لقاتو جالس في الارض ومفرق رجليه، متكي براسو على الناموسيه وكيقول غير كلمة لا. تخلعت عليه، حطت يدها على فمها، طلقت من poignée الباب بالزربه، جرات لعندو كتفحصو بيدها وهي خايفة عليه. هزاتو تتقابل وجهو اللي تخطف اللي فيه اللون مع وجهها اللي ما كانش قل منه، وطاحت الدمعة من عينيها. قلبها دق وتسلل الخوف ليه، وبقات كتضرب ليه في وجهو غير مصدوم. خويا خويا مالك خويا خويا عفاك ما تخلعنيش عليك. وكتضرب ليه على وجهو. عاد وعى براسو شوية، كيتفحصها بعينيه الدابلين والناشفين من الدموع اللي ما قدرش يخرجهم. شد لها في يدها وقاس دموعها بصبعو. كون غير قدرت نبكي بحالك اختي، كون غير قدرت. دموعي نشفو وشاداني النغزه في قلبي، عمرني حسيت بهذا الاحساس. زاد دخلات عليه، ضماتو ليها كتبكي وكتنخصص. مالك اخويا مالك؟ حط راسو على صدرها هو مخرج عينيه. بونا مشى عند الله ومشى منتحر. إنا لله وإنا إليه راجعون. آمنت بقضاء الله وقدره. على إثر الجملة اللي خرجت من فمه بألم، طلقت منه موسع عينيها مدمعين. بدات كتبلع فريقها وتنفس بالجهد وكتحس بداتها سخونة. بالزربه بعدت، شدت ليه فوجه وكتحرك راسها بالنفي. لا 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 لا، اش كتقول؟ كتضحك معايا، كتضحك معايا. حيدت يدها من على وجهه، رجعته من قميصته شاده فيه كدي وتجيب فيه. الدموع في عينيها ما كانش قل منه. تصدمت بدورها وبدات تغوت. هدر هادشي ماشي بصح، ماشي بصح، لا ما يمكنش. ما حدا كتغوت في وجهه وهي كدي فيه وتجيب، عينيها حمرين وراسها ضارها، الضبابه كتبان قدام عينيها. حيد لها يدها من قميصه وكيحاول يهدن فيها ويعنقها، وهي كتركل بين يديه وكتغوت والدموع دايزين. تحسر على راسو وتحسر على حالة اختو بدورها. شدها بزاز معنقها لعندو بالجهد، باسها فوق راسها وكيحاول باش يهدنها. ما عندنا ما نديرو، الله يرحمه ويغفر ليه. حس بها ترخات ليه في يديه وما بقاش كتركل وتغوت. وجه نظره ليها لقاها فاقده الوعي، يدها كل وحده في جيه. شداتو النغزه في قلبه وتألم وحس بالضعف ديك اللحظة اللي خاصو يقوي فيها راسو ويوقف مع اختو في هاد المحنة. حس بالضعف، حط يدو على حنكه كيدوزهم وكيطبطب عليهم باش تفيق، ولكن والو، كانت مغيبه. رجليه ما بقاوش هازينو، بزز وبزز باش التوازن ديالو عاد وقف. مسح على لحيته، زفر بالجهد محاول يشد فراسو. تحنى المستوى تهزه من الارض، وجهها صفر وشفايفها ناشفين تخلع عليها. حطها فوق الناموسيه وديالو وبقى كيضرب على وجهها وكينطق بصوت خافت حيت ما بقاش عنده الجهد باش يغوت. سارة اختي فيقي فيقي. ما لقى ليها جهد، ما عرف باش تبلا. حيد من حداه وهز التليفون ديالو اللي كان طايح في الارض وتشقق شي شقات خفاف. صيفط message لل patron ديالو علمو بلي كاين، وحط داك التليفون فوق ال coiffeuse وحالته مع بها غير ربي بوحدو. رجع نظره لاختو اللي مغيبه وشعرها مدلي وجهها مخطوف فيه اللون. بلا ما يتردد. هبط نيشان الكوزينة، جاب قرعه ديال الماء، كب في كاس، بقى كيرش عليها ولكن والو ما فاقتش. زاد تخلع عليها اكثر ما هو مصدوم، وبلا ما يتردد جبد ريحته من المجر، رش شوية في يدو وحط عليها تحت نيفها. عاود العملية جوج مرات، عاد بدات كتخسر في ملامحها شوية بشوية حتى حلت عينيها. بقات كتشوف غير في السقف، هو كيهضر معاها وهي ما حاضراش وما كتجاوبوش كاع، وغير الدموع اللي كيطيحوا غاديين مع خدها نيشان لودنيها حيت كانت متكيه. هو حداها كيمسح ليها في دموعها ومخلوع عليها. اختي كتسمعيني؟ ما كتجاوبش، بقات غير ساقله ما تحرك ما والو. وفي هاد اللحظة بالذات ما عرف شنو غيدير ولا شنو يقدم ولا ما يوخر. هو محتاج يخرج من الدار وخاصو يمشي يسالم الجثة دباه باش يتدفن، ولكن راه حالة اختو ما كتسمحش ليه باش يخليها بوحدها، راه ما عنده لا حنين لا رحيم، والثمن مو اللي غتوقف معاهم في هاد المحنة ويوقف معاها راه ما كايناش، حتى واحد ما لقاه في جنبه. كيعض على شفايفو متوتر، كيحس بالالم في قلبه، وبقى كيفكر اشنو غيدير وكيصبر في راسو باش ما يتعصبش. طاحت بالو هي الوحيدة اللي غتقدر تعاونو، هل هي كيعرف وشكون من غيرها غادي تعاونو؟ شكون؟ راه ما لقى حداها حتى واحد، وما بغاش يخلي اختو بوحدها. بعد تفكير طويل وبلا ما يتردد صيفط لها message وهو متألم، message اللي كان على الشكل التالي: عفاك واش ممكن تعاونيني، محتاجك في واحد الحاجة. تسنى وعاود تسنى لعل وعسى اختو تهضر ولا دير شي حركة، ولكن والو ما كتهضرش كاع، كتصدر غير انين خافت بينها وبين نفسها، وهذا دليل على انها داخله في صدمة. كل دقيقة كيقلب التليفون وجا شي message، ولكن والو ما كاين لي جاوبو. هو بعيد على المدينة فين كاين باه، وما عنده كيدير يمشي ويخلي اختو في ديك الحالة. تلفت ليها كيشوف وكيبلع فريقو بصعوبة وعينيه حمرين، قلبه كيضرب بالجهد، كيعض في حنكو وكيعصر في عينيه. مد يديه اللي فيهم العروق وشي زغيبات خفاف ليد اختو كيتلمس فيها. انا عارفك مصدومة وانا كتر منك. عض على شفتو التحتانيه، زادم على قلبو اللي مألم من موت باه وفراق الام ديالو، كيحس براسو محروم من الحنان ديالهم بزوج. راه ما كنتش باغي ليه هاد النهاية وما عرفتش علاش دار هادشي، كون غير ما تموت عادي يمكن تقبلها. بغى يبكي ولكن ما قدرش يطيح دموع اللي ما بغاوش يخرجوا اصلا. تنهد ومزير على يدها. ما عندي ما ندير وما عندنا ما نديرو، هادشي اللي بغى الله وخاصنا ندعيو معاه بالرحمة والمغفرة. حط يدو اللي كانت على يدها حاطه تحت دقنو. كنتسائل فين غادي تكون. ما غاديش نسمح ليها، ثقي بيا ما غاديش نسمح ليها على هاد الفعلة. حديث كثير وكثير دار بينه وبين اختو، كاع اللي في قلبه خرجو. هي كتسمع وكتبكي ولكن ما قدرتش تهضر وتجاوبو، ما قدرت دير حتى شي ردة فعل من غير داك البكا اللي كتبكي فقط، واللي كيدل على شحال من حاجة. شي نص ساعة وهي هكاك ما كتهضرش، عيا يحاول معاه ولكن والو. والتمن زينة اللي مصيفط لها message ما جاوباتوش، وهنا تاكد انه بوحدو تايه وما عرف ما يدير من غير انه يتسنى اختو حتى ترجع كيف ما كانت. ولكن هادشي راه ما مسلكوش، حيت تسنى التعيا والنتيجة ما كايناش. دوز appel علمو بداكشي اللي كاين، وتا هو تصدم، بكى على خوه اللي من ديما كيدعي ليه بالهداية، ولكن اختار انه ينهي حياته بيديه ويدي ذنوب كثار من دوك الذنوب اللي دار في حياته. كيشوف اختو وكيهضر في التليفون وعينيه دابلين. خاصك تجيب معاك خالتي على الاقل تقابلها، راه ما يمكنش نخليها وهي في هاد الحالة، راه خاصني نستسلم للجثه ديال الوليد، راه خاصو يتدفن في قبره، قلبي كيضرني عليه بزاف. اما طارق ما كانش قل منه ودموعه هابطين. واخا وليدي انا نشد الطريق دابا. اللي خاصكم تعرفوا انه غيت ساكن في اكادير، عمو ساكن في مراكش، ما كايناش طريق بزاف بيناتهم. وزينة حتى هي خدامه في اكادير نيت، ولكن ماشي بالضبط في اكادير، في بلاصة اخرى اللي قريبه ليها، في جريدة صغيرة فيها الورد الانواع والاشكال. جالسة فوق كرسي كخشبي كيهز جوج الناس، والوريده الحمراء اللي عاطيه العين في شعرها زادت جمال على جمال كتار ما هي زوينة. الابتسامة على محياه ونسمه الريح البارده كتضرب في وجهها الصافي وتدي لها في شعرها الرطب. لابسه كسي واحد الركبة، رجليها البيضين كيبانو، وحدها جالس كيداعب في خصلات شعرها ويستنشق ريحتها اللي كتهبلو، بلحيته الكتيفه وبملامحه الحادة كيتبسم ليها. قرب لها حداها تباس بوسه خفيفة في حنكها وشد لها في يدها، وهي بحال باغا تهرب. انتي الزينة ديالي، انتي الوريده اللي نورت لي حياتي، لا يحرمني منك ويخليك ليا. كلمات ليها معاني كثيرة بالنسبة ليه. تبسمت في وجهه وقلبها كيضرب بالجهد وحشمانه منه. علت في عينيها الزرقين تتقابلوا مع عينيه، وسرعان ما اختفت ديك الابتسامة فاش لمحات وجهه اللي ما كيبشرش بالخير. وراه هاز موس في يديه مغدد. بالزربه ناضت لعندو شاده ليه في يديه وهي كتغوت: لا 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 لا، لا بعد مني، لا بعد مني، بعد لهيه. تلاشى واختفى، وبمجرد ما تغرز داك السكين في كرشها خرجت عينيها كتشوف فيه وهو كيضحك، عينيه كيبان فيهم واحد الحقد. وعلى اثر هذا الحلم المزعج فاقت زينة من بلاصتها وقلبها كيضرب بالجهد، كلها عرقانه ومخلوعه. حطت يدها على صدرها كتلتقط في انفاسها، كتدور عينيها في بيتها. تنهدت بالجد فاش عرفت راه بلي مجرد حلم وماشي حقيقة. رجعت شعرها اللور ومسحت على وجهها اللي كله عرقان، وجبدات تليفونها اللي كان فوق ال coiffeuse الصغير اللي حدا ناموسيتها. شعلته وشافت الساعة لقاتها 8:30، ولقات بزاف ديال les appels من عند صاحبتها حليمة و message من عند غيت في الفيس، ولكن ما ردت ليش البال حيت عقلها كان مرفوع. وضربات جباتها براحة يدها وهي معصبة. الزمر تعطلت على الخدمة. وناضت من فراشها. شنو غندير؟ اوف على زهر عندك زينة. دارت روتين الصباحي، فطرت فطور خفيف، لبست حوايجها، هزت التليفون صونات لصاحبتها اللي جاوباتها في نفس الدقيقة. قبل ما تنطق بآلو بدات تهضر وما بغاتش تسكت بحال صارت راديو. وتبارك الله على النعاسه، خليتيني اليوم ندير خدمتك وخدمتي، وال responsable من قبيلة هو كيغوت. برافو الصراحة، برافو زينة. وزينه كتقاد في صاقها. وسمي سقتي ليا ودني يا اختي، راه داتني عيني، شنو غادي ندير؟ كمشت عينيها وزمت فمها. انا متاكدة عيطتي عليا وقلتي ليه شي سبه، راكي صحيبتي وعارفك غادي تعتقيني. ايوا راه ماشي ديما غادي نكذب. 12 تلقاك هنا، راه هادشي نيت اللي قلت ليه، يلا تلاحي. قطعت لها في وجهها مخليه ما فاهمه والو، جابت لها الضحكة واخا هكاك. خرجت من الدار شاده طاكسي لواحد الكافي تجلس فيها بين ما وصلت لوقيتات الخدمة، ومن هني تغدى فشي سناك قبل ما تدخل لخدمتها. كانت ساهيه وكتخربق في التليفون حتى لمحت ال message دغيت، كمشت حجبانها، ردت شعرها اللور وبدات كتقرا في داك ال message. هي ساقله وشلا اسئلة كيدوروا في بالها، وهي تختصر جوابها بكلمه: اسمح لي راه ما نقدرش نخلي الخدمة ديالي. نمشيو عند يحيى. فايق معطل كيحك في عينيه اللي باقي فيهم النعاس، كيشوف يمين ويسار ما بانتليش. حيد عليه الغطا، شاد فراسو اللي دارو، حيت البارح فاش خرج من الدار مشى سكار مع راسو، وهاد الشي راه ما في خبار حتى واحد من مالين الدار، ما رجع حتى الوقت معطل. ناض من بلاصتو كيحاول يشد توازنه مع على راسو، بانت لي واقفة en face معاه. يلا خرجت من الدوش ولاوي عليها الفوطه. شحال الساعة وشحال وانا ناعس؟ نوريه وهي تقرب حداه: 9:30. باقي الحال. قربت حداه شدت ليه في يديه، شعرها كيقطر بالماء وهي متاسفه بحال هي اللي غالطه في حقه. اسمح لي الا درت لك شي حاجة. هو يحيد يديه بكل برود: ما درتي لي والو. وزاد خلاها وهي تلفت. من امتى وليتي كتشرب؟ تبسم باستهزاء ودار تا شاف فيها، خطا خطوات توصل لها وقرب وجهه لوجهها، زفر عليها بالجهد، شي اللي خلاها تغمض عينيها وتحنى باسها في حنكها، شي اللي خلاها تصدم وما تفهم والو. هو يحيد عليها: مرتي لذيذة، الا بغيتي تعيشي بخير ما تبقيش تسولي كثرة الاسئلة اللي ما كتخصكش. دوز يدو على صدرها مهبطه الكرشه كيلعب بها، شي اللي خلاها تغمض عينيها. هو ينطق مغدد بعد ما دور وجهه راه خسرها جابده لعندو، ووشوش في ودنها بصوت خافت كيبورش: كون حضيتي تقوبتك كيما حاضياني دابا كون راكي باقا بها. حيد عليها، دوز لسانو على شفايفها وفمو على فمها. دخلي سوق راسك حسن لك. عضها في شفتها التحتانية تتأوهت بألم وغمزها. متفقين؟ دخل للدوش مخليها ما فاهمه والو، بقات غير كتشوف. حطت صباعها على شفايفها حابسه البكيه وعينيها كيشوفوا في باب الدوش. وينطق بلا ما تحس: انت انسان مريض، طحت مع انسان مريض. بعد مرور يومين بالضبط، الموت علينا حق، كلنا غنموت واحد النهار، ولكن صعيبة وقاصحة، خصوصا فاش كيموت لك انسان عزيز عليك وقريب لقلبك، او بالاحرى الاب ديالك. كتفقد الرغبة في كل شيء، والحياة ما كتبقى تسوى عندك والو بلا والديك. ولكن كيف يقولوا، الوقت هو الدواء لكل شيء، وتستمر الحياة. راه ما يمكنش تسد عليك وتبقى غير تبكي وتبكي وتبكي، راه ما غتستافد والو، حيت لو كان البكا قادر يرجع الاموات والاشخاص اللي ماتوا لينا، لو كان بكينا حتى نشفوا دموعنا. ولكن ربي رزقنا بواحد النعمة اللي هي النسيان، اللي فضلها الشخص كينسى وكيكمل حياته، حيت كون ما كانتش هاد النعمة كون راه النص في الارض تسطى بقوة التفكير والقهره. في هاد اليومين مشى غيتستلم الجثة ديال باه بقلب محروق ومجروح، بعينين مدمعين وبأسد تدفن تحت التراب. باه اللي ما يقدرش يشوفه مازال ولا يهضر معاه، بحكم ايمانه القوي امن بقضاء الله وقدره وتقبل حقيقة موت باه. عمو ما كانش قل منه، بكى تشبع ودعا مع خوه بالمغفرة والرحمة، وكان كيتمنى يكون شافو قبل ما يموت، ولكن القدر رأي آخر. دارت لي صدقة على حقها وطريقها، وكاع الناس اللي كيعرفوه جاو عزاو دعاو معاه، بالرغم من انه كان انسان ما مزيانش، وها باش مزيان دير الخير وتكون انسان طيب مع الناس، حيت هادشي غادي تنفع به غير راسك، ونهار تموت الناس كيذكروك غير بالخير. القلوب محروقة على موتو، العينين بكاو حيت ما شافوش، وعينين اخرى بكاو حيت مات بديك الطريقة البشعة. ولكن الالم الحقيقي ولادو اللي حسوا به، خصوصا ساره اللي من نهار مات وهي ما كتهضرش وغير ساكته وكتبكي. العشية تعاشات، وفي الدار ديال باه مجموعين كيتسمع غير صوت القران اللي مطلوق، وكلشي حاني راسو، شي ما كيهضر مع شي، كل واحد وفين ساهي كيهضر مع راسو. اما هو فمع اختو اللي بزز وبزز باش جابها لدار باه، وكيف العادة متسطحه فوق الناموسيه كتشوف في السقف وكترمش بعينيها اللي ما حبسوش من البكا، ووحدها كيشوف وما قدر يدير والو. حط يدو على دقنو كيحك في لحيتو، حاني راسو، وافكار كثيرة كيدورو في بالو، حتى كيسمع صوت الخافت اللي فيه نبره الدموع: مشاو ياك؟ هنا فرح حيت هضرات، وفي نفس الوقت كيتسائل. كحز حداها، شد في يدها: اختي على سلامتك، وباسها في جبهتها: خلاتيني عليك، قولي واش مشاو؟ هو كيحاول يهدن فيها: شكون؟ ساره كتحاول تنوض: الناس اللي كانوا هنا مشاو، كلشي مشى، هما عزاونا ومشاو، غيحزنوا غير شوية على با من بعد يضحكوا. وجلست تضرب في صدرها: انا قلبي كيتحرق عليه، بنادم منافق كيمثل باللي بصح باقي فيه الحال، وانا ربي اللي حل بيا، حتى واحد فيهم ما حس بداكشي اللي كنحس، حتى واحد. غنموت، انا غنموت وغنتبعو. بقات فيه بزاف، حاس بها كتألم وهو كتار منها. بالزربة جرها لعندو معنقها، عينيه دابلين وطاحت الدمعة سخونة من عينه، غدا مع لحيته تمسحها بالخف، مزير عليها، مغمض عينه كيحاول يهدنها: تكالمي اختي تكالمي، انا معاك. تحس بها ترخات وتهدنات شوية، سطحها في بلاصة وكيمسح لها بدموعها، عطاها واحد المؤدئ شرباتو باش تنعس. بقى كيشوف فيها حتى غمضت عينيه، عاد خرج من البيت. لقاهم بنفس الوضعية باش خلاهم في الصالون. هز راسو تبان ليه عمو، بنتو نوريه، خالته وخو اللي كان ناعس حداهم، ما عرفتش اشنو كاين بالضبط. خطف فيهم شوفه وحنا راسو من جديد، خطا خطوات باتجاههم. اختي نوريه ردي معاك البال اختي، انا خارج شوية وغنرجع. وينو الطريق من بلاصتو؟ فين غادي يا ولدي في هاد الوقيته؟ شاف ساعته لقاها 7 العشية، راه باقي الحال. لاح هاد الكلام بالزربه وخرج في حالاته، باغي غير يبعد من الدار شوية ومن الجو الكئيب اللي فيها. اما عند زينة، واقفة مقابله مع المراية كتقاد في la veste ديالها اللي كانت لابسه من فوق القميجه البيضاء وسروال كحل سبادري بالبيض، وشعرها خلاتو مطلوق على راحته، دايرة ميك اب خفيف، كتنهد بالجهد محاولة تلتقط انفاسها اللي ما منتظميش. كانت مترددة دير هاد الشي في الاول، ولكن بعد اصرار حليمة عليها ومن الفوق شجعاتها طبقات داكشي اللي اتفقوا عليه. هي راه ما موالفاش تخرج في الليل، ولكن مع حليمة كلشي ممكن. غدا غتصبح repos وقرروا يخرجوا مع بعضياتهم شي خرجوا في الليل ولشي بلاصة ما بعيداش بزاف. واقترحت عليها حليمة تكري طوموبيل حيت هي اصلا déjà عندها ال permis مدوزه وعندها عام، وحليمه يلا خداتو باش تكري الطوموبيل خاص يكون permis مدوز لعندك العام. وزينه اللي من النوع اللي كتخاف ما زعماش بزاف في السوقان، ولكن تشجيع صاحبتها ليها خلاها تثق في راسها وتحيد الخوف اللي فيها. هزت صاكا وهي كتمتم بكلام ما مفهومش بينها وبين نفسها، وهزت السوار ديال الطوموبيل اللي كاريه وخرجت من الدار. بقات واقفة كتشوف فيها وتمنى تكون كانت ديالها بصح وما تجرجرش مازال في الطاكسيات. ان شاء الله ندير حسن منها. بلت شفايفه وسدات الباب الدار، ركبت في الطوموبيل وهي متوترة وكترعد. اوف بشوية مالي على حالتي، شوية بشوية. تصونا تليفونها بنمره حليمة اللي كتسناها، جاوبت عليها وهي يدها على ال volant، اليد الاخرى شاده بها التليفون. oui حليمة. وحليمه كتشوف هاك وهاك، وسبحان الله انت خاصني نسميك ملكه ال retard. وفينك صاحبتي؟ وحي مخلياني منشورة هنايا. زينة حيدت يدها على ال volant ورجعت شعرها اللور. حليمة يرحم بك ما تزيديش عليا، انت مولات الفكرة ساو تسناي تنوصل راني يلا خارجه من الدار، راكي عارفه يدي ما مطلوقاش بزاف في السوقان. السوا الحبيبة يبغي تسناي مع راسك، حسبيها ساعة ولا ساعتين ولا اللي حبيتي. حي حي من المصيبة اوف، وغير ما تعطليش اللي درنا مع طاسيلتك وحله. حيدي يلا. قطعت معاها ومخليها مازال متوترة. دارت en marche، بسم الله بسم الله توكلنا على الله. ديمارات وهي كتمشى بسرعة خفيفة وملصقه plaque 90. والله الا انا صايقه وصايقه نيت، تبارك الله عليا. ما داش بزاف وصلت وسط المدينة وهي تالفه وصايقه وخايفة. بقات مركزه مع السوقان وبغات تبدل الطريق، مشات في طريق اخرى اللي ما خاصهاش تمشي فيها. ومع بغات توقف سمعت صوت الكلاكسون ديال الطوموبيل واحدة اخرى كانت قدامها على شوية وكانت غتدخل فيها حيت هي اللي منها la faute. بالزربه فرانات، قلبها كيضرب بالجهد وكدعي على حليمة اللي ورطاتها في هاد الشيء. سيري يا حليمة اش بغيت لك، اوف كنت غنموت. كان مركز مع الطريق، هو اصلا ما علم بيه غير الله، مرفوع حتى كتخرج ليه طوموبيلتها من الجنب. كان على سبه بغى يخرج داكشي اللي في قلبه وعصبيته. تفرنا بالزربه محيد الصمته، هبط الزاجة تبان وجهه اللي كئيب بالغوات وبعصبيه وعروق عنقه كيبانو. شنو مشكلتك؟ واش ما كتعرفش تسوق؟ مع سمعت صوته هبطت الزاج حتى هي تشافتو، بلعت ريقها وما رضاتش يغوت عليها. كتشوف وجهه اللي كيبين انه ماشي هو هذاك، وبنبره هادية عكس نبرته، لا ما كنعرفش نسوق لا. ونطقت وهي تالفه، انا راه خايفة. غير سمع صوتها تنهد بالجهد وكيتسائل علاش كيوقع ليه هادشي، علاش كيتلاقى معاه ديما. وتفكر داك الستون اللي دارت معاه، ما بقاش عنده الجهد يساير شي واحد في ديك اللحظة حيت اصلا كان زربان وما عندوش الخاطر. نطق بنبره عالية مكمش حجبان وحيد نضادرو، اشنو اش كتقولي ما كتعرفيش تسوقي؟ ماشي كلشي كيعرف يسوق. وهزت حاجبها، السوقان ماشي هو كلشي. اما هو كيحاول غير ما يتعصبش. OK غير حيدي طوموبيلتك راكي ساده عليا الطريق. ومات براسها ومتوتره، حطت يدها على ال volant كدورو لواحد الجهة وتعاود تردو للجهة الاخرى، وشافت فيه وهي تالفه، راه ما عرفتش كيفاش ما عرفتش. OK انتي شدي ال volant بيدك. وزينه كتبوهل عليه مع حطت يدها فوق ال volant، حيدتهم بالزربه وبقات تغوت وتشوف فيهم. ما فهمش مالها، هو اصلا راه معصب. تي مالك مالكي؟ هي بكل هدوء حطت يدها على فمها، ما ماليش، ما كتعرفش تهضر مع بنادم، واش ما عندكش الخاطر؟ حط يدو على وجهه كيمسح فيه. OK غير ديمار طوموبيلتك ضيا وحيدي من قدامي راني زربان. اما هي مساليه قبها، اوف بحال هضرتي معايا وغوتي. وهزات صبعها في وجهه، انت غوتي عليا. وبلا ما تحس بركت على الكلاكسون الطوموبيل، تقفزت من بلاصة وغوتت الثاني. هو كيحاول يصبر في راسو، راه غير الكلاكسون هذاك غير الكلاكسون. وخفض نبرة صوته: حيدي دغيا. وهي تبسم: اوكي دابا هضرتي بالخاطر. زفر بالجهد وحرك راسو بلا حول ولا قوة الا بالله وتنهد بارتياح فاش ما لقاهاش مازال قدامه. وهي ديمارات نيشان البلاصة فين كاينه صاحبتها، ما داش بزاف توصلات مع وقفت وهي توقف لها حليمة في وجهها: فين تعطلتي؟ وركبت. الزحام في الطريق وراكي عارفه المدينة كيف دايرة، كلشي كيكون خارج. يلا مشينا. ديمارات نيشان لوجهتها، وفين ما تفكر داكشي اللي دارت معاه كتضحك بينها وبين راسها. كان يلا وصل لبلاصه فين موالف يجلس وفاش كيكون مقلق ومغبون، واللي هي حدا البحر. جالس مسرح رجليه وساهي حتى كيصوني تليفونه. جاوب على l'appel بالزربه: الو oui، واخا ان شاء الله، كنشكرك. قطع مع ال patron ديالو اللي كان déjà عالمو بموت باه وكان صونا ليه على وديت الخدمه. حاط يدو على وجهه كيفكر، كيدعي في خاطرو تحسن حالة اختو ويرحم باه ويلقى الام ديالو. وفي عز تفكيرو طاحت في بالو من جديد، وداكشي اللي دارت معاه زاد عصبو. عض في حنكو وزير على يديه، قلبو مقبوض، ونطق بينه وبين نفسه: كون كنتي عارفه الحالة كاع ما ديري معايا هاد الهبال ديالك. وحنا راسو. عند يحيى وفهد، جالس مع الوالدة ديالو مربع يدو وكيتاسف. بقات فيه واخا ما شافهاش، وتفكر النهار اللي مات فيه باه تا هو وخلى ليه حمل ثقيل على ظهره، هز مسؤولية ديال خوه المتهور وامه وراسو، وزيد على مسؤولية مرته اللي كان مزوج بها. هو كيشوف امه، يعلم الله كيف غادي تكون حالتها مسكينه، الله يصبرها وصافي. وتلفت ليها من جديد: هاد البنت واش ما عندهاش خوتها كبار؟ ما عرفتش وليدي، ولكن على ما سمعت عندها واحد خوها كبير. هنا فهد بدا كيحاول يبدل الموضوع: الله يصوب ليهم وصافي. وحط يدي على ركبته: قول لي ما عندكش نمرتها؟ بغيت نتواصل معاها. وشكون هادي يا وليدي؟ زينة. وهي تبسم: غاتكون وليدي. جبد التليفون من الطابليه ديالها: ايوا هاكا قلب. وخدا من عندها. نقلب علاش لا. بقى كيقلب تاهي ولكن ما لقاهاش. هاكي راه ما كايناش. وهي طيح في بالها فكره: عندي نمره تما، اش بالك نهضر معاها باش هي تهضر مع بات البنت ونرصيو الامور؟ تا هادي فكرة مزيانه. مع هز راسو المحيحيه اللي كان يلا دخل كيتمايل، حط صوارت فوق الطبلة وبقى كيشوف فيه. خويا العزيز، وقاسو في لحيتو: غتزوج. فهد كمش حواجبو وبدات تغلغل الريحة اللي عاطيه منه في جيوب نيفو، وداكشي اللي كان خايف منه طاح فيه. رغم اي حاجة دار عقله قبله، ولكن ما بغاش يشد الطريق ويتبدل. اش هاد الحالة؟ وطلعوا هبطوا. واش هاد الريحة؟ سكران وليتي سكيري د الخلا. نطقها غير بالتوشويش في ودنيه. اشنو فيهم؟ قرب وجهه لوجه خوه، وخديجة مستغربه من تصرفات ولدها اللي ما تلقات ليهم حل وما عارفاش بالضبط مالو. ياك تزوج بالبنت اللي بغا، وخوه لقى ليه خدمة وكيصرف عليه من الفوق، اشنو باغي مازال هاد الولد؟ اشنو باغي؟ وهاد الاسئلة اللي كيدوروا في بالها. وقبل ما تسولو جبدو فهد من يديه كيضحك بصوت عالي: انا اللي درتها لراسي انا. وحط راسو على كتف خوه. خويا العزيز، تجيو مع بعضياتكم. زيد قدامي زيد، انا اللي مني la faute انا، كون خليتك تعتمد على راسك ما نوصلوش لهاد الحالة. بزاز باش طلعو في الدروج وهو ما باغيش يسكت، ريحه شراب عاطيه منه، عينين مبوقين. فتح الباب البيت بعد ما وصل وسطحو فوق الناموسيه محيد له السبادري ديالو. يحيى مازال كيهضر وهو كيضحك غير بوحدو ويدير حركات ما مفهومينش. فادو زينة. ودار حركة بيدو وسط عينيه. واو couple خطير بوم. وجر الغطا وغطاه. غدا غادي نتفاهموا على هادشي غدا. بقى كيهضر وصوته بشوية بشوية كينقص، سداتو عينو. خرج من عنده معصب وكيلعن في راسو حيت الفشوش ديالو هما اللي وصلوا لهاد الحالة. وسرينيت. اما في دار احمد بالضبط، في الغرفة ديالو وبالاحرى ديالهم بزوج. جالسة كطيح دموع التماسيح بعد ما عرفت انه راجلها مات، حيت نهار الجنازة كانت مشات باش تهضر مع غيث وطلق عليه الكذوب ديالها كيف العادة، وشاف داك المنظر اللي بين ليها واختصر لها كل شيء. تعطاتها فرصة ولكن ما اغتنمتهاش، مدت يدها حتى مسحت دوك الدميعات وتقابلت مع المراية حتى شافت راسها مزيان. كان déjà مقاده الحالة، كتحس بالندم مرة مرة، ولكن فعايلها غطاو على داك الندم، وكتقول مع راسها راني ندمت، وكترجع دير داكشي اللي بداتو بقلب بارد. وهادشي كيدل انه غير كتوهم راسها انها ندمانه، حيت الانسان اللي كيكون نادم ما كيتصرفش كيف كتصرف هي، كيتجنب يعاود نفس الغلط اللي ندم عليه. ولكن كريمة حالها هو حالها، ومن ديما كتمنى الرجل الموت وتهنى منه خلاص. في بعض الاحيان واخا كنكونوا ما حاملينش واحد الشخص معين في حياتنا، غلط معانا، خرجناه من حياتنا، او بالاحرى كنكرهوه، كنتمناو يموت، خصوصا الشخص اللي جرحنا خلى نفسيتنا مأزمة وبسبابه دزنا من بزاف العراقيل. وفاش كيموت بصح كندمو، حيت بيننا وبين نفسنا دعينا عليه بالموت لمجرد اننا حاقدين عليه. ولكن الواقع راه حاجة اخرى، حيت واخا يكون هذا الانسان و ما كنحملوش فيه الشعرة، راه فاش كيموت اكيد راه غيبقى ولو بنسبة مئوية قليله راه غادي يبقى فيك. ولكن بالنسبة لكريمه حاله خاصة ما بقاش فيها بتاتا، غير كتوهم راسها وكطيح دوك الدميعات، حيت كان لو كان بصح بقى فيها كون كفرت على اخطائها ورجعت لولادها وفتحت صفحة بيضاء. ولكن هادشي اللي غادي دير واللي كدير غادي غير يزيد الطين بله ويزيد يكره ولادها فيها، بالخصوص الولد اللي خلاته هو مازال صغير. داخل البيت وكرشو سابقاه هاد النهار قرر يرجع لدارو مع كريمة. حنحن بالجهد، قاس جواربو كيشوف فيها. يلا نمشيو، مرتي الغزالة غيبقى فيها الحال ملي غتشوفك، ولكن وجدي راسك لاي حاجة. خرجوا من الدار قاصدين دارو نيشان، مسافة ما طويلاش بزاف ووصلوا station حدا الفيلا ديالو. تلفت ليها بانت ليه ماشي normal، وحط يدو على كرشو. مالكي؟ خايفة. ودي تخافي، نزلي خلاص. حركت راسها ونزلت بالزربه، كتقيس في جلابتها اللي لابسه وكتبلع فريقها. علت عينيها كتشوف وتامل هاد الفيلا، بقات غير حاله فمها ونطقت بينها وبين نفسها: واو على فيلا ولا في الاحلام. تمو داخلين بزوج وساكتين، واحد ما كيدوي مع الاخر. كريمة بقات غير كتسفر بالجهد وتبلع فريقها، قلبها كيضرب بالجهد. بقات كتمشى غير بشوية بشوية، كتلفت يمين ويسار وكتشوف في الفيلا وديك الجريدة اللي عجباتها بزاف، داكشي اللي ما كانش يطيح ليها على البال انه شي نهار غتزوج بواحد لباس عليه. جمعت يدها لعندها مكملة طريقها لداخل، كان هو سابقها. مع دخلات حست بالراحة التامة، بقات مغمضه عينيها وكتستنشق في الريحة الزوينة اللي عاطيه من ديك الفيلا. تحلاتهم بالزربه وبقات واقفة في الصالون اللي كان كبير ومفرش بفراش متيول. هادشي كتشوفو غير في الافلام. تصدمت وفي نفس الوقت فرحانة، وبلا ما تردد ومشات جلست في الصالون حاطه رجل على رجل، حاطه يدها فوق الفوتويات وكتدور في عينيها. احمد مع دخل سول المساعدة على مرتو وولدو، علماتو باللي ولدو ما كاينش ومرتو كاينه في بيتها، ومشى نيشان طلع لعندها بلا ما يدق. دخل عليها لقاها جالسة كتخربق في التليفون. حنحن حتى شافت فيه، تبسمات، حطت داك التليفون بالزربه، مشات عنقاتو وفصلت العناق، بقات شاده ليه فوجو وكتفحصو. على سلامتك، وشدت ليه في يديه، خليتي بلاصتك كبيرة في الدار، فين كنتي؟ تنهد وعاود باسها في يدها. راه كانوا عندي شي اغراض، بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع. شامة جراتو من يدو الناموسيه، ايا نهضروا، اجي نجلسو. حتى وقفها. بغيت غير نقول لك انا راه غنتزوج، والمراة اللي غنتزوج بها راني جبتها لهنا، وكوني هانيه ما غاديش تعيشوا تحت سقف واحد. تشوكات وتصدمات، داكشي اللي كانت خايفة منه طرا. حتى مرة ما ترضى وما تبغي راجلها يتزوج عليها، حتى وحده واخا تعرف تموت ولا تفارق معاه، وديك الساعة تيدير اللي بغى في حياته. بلع طريقه محاولة تحبس دموعها بالزربه، طلقت من يديه وعطاتو بالظهر وساكته. عرفت راسها الا هضرت ولا طلبات بحقها غادي يتلاح في الزنقة، ويا راه ما عندها لا حنين لا رحيم. وتا من مستقبل ولدها غادي يضيع. كيفاش غدير توافق تخلي راجلها يجيب عليها الضره؟ وكتقول مع راسها واش تا شرفنا عاد جاتو فكرة الزواج، واش يلا جاتو المراهقة. ومن جهة اخرى كتقول يمكن باغي الولاد حيت عنده غير ولد واحد وما قادراش تعطيه ولاد اخرين. حتى كسر داك الصمت. مالك؟ دارت لعندو مزيرة على يدها ومحاولة باش تحبس دموعها. وشكون هادي؟ وعلاش حتى لدابا عاد بان لك الزواج؟ اجي من هاني تعرفوا على بعضياتكم. وجلس كيضحك. انا راه باغي الولاد، انت عاطياني غير ولد واحد وانا باغي بزاف. الا ما تلمن غنخلي هادشي كامل اللي عندي. هنا سكتت وما جاوباتوش. هبطي لتحت انا نجي واحد شوية لعندكم. وطلع وهبطها. ومالك على حالتك شتك ضعافيتي؟ ما جاوباتوش كاع. حتى خرجت من البيت كتلوم في راسها واخا ماشي هي السبب. قصدت الصالون وهي تبان ليها جالسة حاطه رجل على رجل، لابسه جلابه في الموف ومزوقه وجهها، والتعكيره اللي دارت تعطيكم الخبار. كيف شافت عرفتها من الباترونات. بالزربه مشات لجيتها وتحنات محيده لها الرجل اللي حاطه فوق الرجل. ياك ما يسحب لك الدار دارك، شفتك واخده راحتك. لالا هنا كريمة جمعت الوقفة، طلعتها وهبطاتها وهي كتعوج فمها. بلا شك انتي يا مرات حمد. وحطت صبع على فمها. oups، ولا نقول ما بقيتيش. ما رضاتش حيت قالت لها هكاك وفي قلب دارها. كتشوف فيها حاقده وكتشوف في الطرف اللي هازه ومخبيه تحت جلابه، وعرفت اشنو عجب راجلها فيها، ولكن ما ظنتش انه يقدر يتزوج بشي باترونه. انت غير راهي وغادي تبقاي غير هكاك في نظرو وفي نظري. يعلم الله شنو درتي حتى خليتيه يتزوج بك. باز لوجهك. ما بغات تجاوبها، كمشت حجبانها وحطت يدها على فمها. حست بخاطرها مروعة، الدوخه شاداها، مع كانت قريبه لها ما قدرتش تحبس التقيه اللي جاتها. كتحمر وتصفار غير بوحدها، حانيه وشاده في كرشها. تنهدت براحة فاش تقيات داكشي اللي في الداخل ديالها. مع حلت عينيها وطلعتهم فيها بانوا ليها حوايجها موسخين. ما قزاش تقي عليها، ولكن راه ما قداش تشد راسها وتحبسها. مع بغات تنطق حتى حست بطرشه قوية جات على الوجه، ومع كانت اصلا ضيخه كملت عليها بديك الطرشه تطيحاتها فوق ال fauteuil سخفانه وشاده على كرشها. بقات كتشوف حوايجها المرونين وديك الريحة ديال التقيه روعت لها خاطرها. بالزربه جرات للطواليت وصوت talon اللي لابسه ديال الحس في الفيلا. كان نازل من بيتها كيقلب عيني عليهم، ما لقى حد في الصالون. لقاها طايحة فوق ال fauteuil مغمضه عينيها. حتى شاف ارضية الصالون لقاها مرونة. نهد بجد وبدا كيفيق. كريمة. وسد نيفو. اش هاد الريحة تفو. على صوتو بدات كتحل في عينيها، راسها دارها. بقات شاده فيه وبصوت عيان: ديني للسبيطار، كنحس براسي ماشي مزيانه. جات التقيه من جديد، وما التقيه اليوم غير فوق داك ال fauteuil اللي ناعسه فيه. مالك؟ شاداني الدوخه وخاطري مروح. وكتحاول تنوض هو يعاونها. زيدي معايا غسلي فمك، يلا نديك للسبيطار. هو يتبسم. ايوا الله تكوني هازه. صباح صباح جديد، وعلى ال sonnette ديال التليفون فاق كيحك في عينيه، راسو دارو كيحاول يستوعب فين كاين. ناض من بلاصتو شوية بشوية شاد في عنقو عينيه باقي مغمضين وفيهم النعاس، والتليفون كيصوني. هو كيشوف فيه وما قادر لا يهز ولا يدير شي حركة. تقاد في الجلسة وحط يدو على وجهه كيمسح فيه وكيتفوه، كيبلع فريقو، كيحرك في راسو يمين وشمال. تستوعب انه نعس في طوموبيلته البارح ويزفر بالجهد. اوف على صباح. بلا ما يتردد فتح باب الطوموبيل، تضربو الهوا شوية في وجهه مغمض عينيه وكيتنهد. مع على عينيه جاو نيشان في عينيها، تشوكا وتصدم في نفس الوقت. كيقول مع راسو راه غير كيحلم وقيله. حك عينو بالزربه وعاود حلهم. سد الباب الطوموبيل بيدو، خشى يديه في جيابو. صباح الخير. كمش حواجبو. شنو كديري هنا؟ زينة وهي تبسم. صباح النور. قربت لعندو حطت يدها على حنكو. ما تخممش بزاف، كل شي ليه الحال، ورد البال راسك. ما سواوش ما فهمش اشنو كيطرى ليه، واش كيتخيلها قدامه ولا كيفاش. يلا بغى يحط يدو على يدها وهو مغمض عينيه. تحط على لحيته كيدوز عليها كيستوعب اشنو كيدير. تقفز من بلاصتو موسع عيني، قلبه كيضرب بالجهد. رجع خطوات اللور تتكى على طوموبيلتو كيدور في عينيه، بان لي غير الريح والتحد ما كينتم، وبكثرة ما شاغله يبالو كيتخيلها وكيتوهم باللي كيشوفها. حط يدو على راسو كيلتقط في انفاسه وكيزفر. شنو كيطرى ليا شنو؟ بالزربه ركب في الطوموبيل قبل ما يديماري، حط راسو على ال volant كيفكر في هاد الحالة اللي هو فيها. ما حيلتو لباه اللي يلاه مات، ما حيلتو لمو اللي ما ليهاش الاثر، وما حيلتو لهاد البنت اللي غير كيتخيلها وشاغله ليه بالو. يا ربي دير شي تاويل الخير يا ربي. وديما نيشان للمقبره باش يزور باه بعد ما توظف واحد الكافي وفطر فيها. مسافة ما طويلاش وصل، هبط كيسرط فريقو، قلبو كيضرب بالجهد، خوف كبير تسلل داخل ديالو تتبورش. خطا خطوات باتجاه المقبرة، قلبو كيضرب مع كل خطوة كيخطيها، داتو سخنت عليه. بقى هكا كيتمشى بتقالة توصل لقبر باه. تحنى على ركابيه كيحس بقلبو غيخرج من بلاصتو، مألم ولكن ما قادرش يخرج داكشي اللي كيعذبو وكيحس بيه. حط يدو على القبر دباه واليد الاخرى جمع بها التراب تقبرو. الله يغفر لك ويرحمك يا ربي، انتي موتة خايبة وبزاف، كون غير بقيتي كان عندك الحق في الهضرة اللي قلتي على الوالدة، كان خاصني نتيقك، انا اللي مني la faute. حط يدي على عينيه كيهثر فيهم. ولكن كان وعدك انني غنعرف الحقيقة وغنعرف علاش مشات وخلاتنا، هي اللي وصلتك لهاد الحالة تقتلتي راسك، وانا ما عرفتش بالضبط اشنو طرا بيناتكم. الله يغفر لك يا ربي. جمع الوقفة بعد ما دار حديث طويل بينه وبين الاب ديالو، خوا عليه كاع داكشي اللي في قلبه، واخا هكاك ما ارتاحش، قرا عليه شي دعاء عاد خرج من تماك كيجر في رجليه، مرة مرة كيتلفت اللور، هو ما عالم بيه غير ربي. بالزربه ركب في طوموبيلتو وديما نيشان للدار. الساعة كتشير 10 وهما يلا كيفطروا، واحد ما حامل الاخر. من نهار ضربها وهي ما كتهضرش معاه، كتوجد ليه غير الماكلة وتحطها ليه، وشي مرات الا كاع كلاو مجموعين كياكلوا في صمت، ما كيهضروش مع بعضياتهم. الصمت كان سيد المكان حتى كيصوني تليفون ادم بنمره خديجة. شاف مو عاد جبدو من جيبو وعطاه ليها. مو ياكي راه خالتي خديجة هادي. حطت داك الكاس اتاي اللي كان في يدها وشداتو من عنده، واخا راه ليا. يلا بغات تنوض تهضر في بيت ولدها حتى نطق والدغمه فمو. هضري هنا. شرب الجغمه، صدر صوت وحط داك الكاس بالجد فوق الطبلة. عرفت بلي ما غتسلكش راسها، تقادت في الجلسة وجاوبات بعد ما سولت كل وحده فيهم على الاحوال الاخرى. تنطقات خديجة بعد تردد وهي كتشوف ولدها اللي حداها. ايوا راكي عارفه حنا عائلة وما غنلقاوش حسن منكم. تلفتت لعلي اللي قال لها دير ال haut-parleur للتليفون. الفضول اللي فيه ما خلاش هنا، باغي يعرف اشنو كاين، وداكشي اللي دارت ما بغاش شد معاه الزكير. اشنو كاين اختي؟ وشافت في علي اللي كيتبسم ابتسامة خبث. ايوا راكي عارفه ولدي فهد راه مطلق وكيقلب على شي بنت الناس يتزوجها، وفي عرس يحيى خو راه شاف زينة بنتك وعجباتو وبغى يجي يخطب ويقصد الباب، وبنتك راه ما يخصها خير مع ولدي تبارك الله، راكي عارفه هو مستقر في امريكا واستاذ بدارو وما غيخصها خير، اللي حلت عليها فما تلقاها، كيف ما بغيتي الخير ليها حتى انا باغا ليها، راها في حال بنتي اللي ما عنديش. ايوا واش غادي نقول لك اختي خديجة، انا غنهضر مع البنت ونشوف قبل ما تكمل نطر ليها التليفون من يدها. اختي خديجة انا بات البنت غير جيو مرحبا بكم، غير علما وقت ما غتجيو. خديجة فرحت، حطت يدها على يد فهد، دارت لي اشارة بمعنى راه وافقوا. واخا بسلامه. قطعت معاه. بمجرد ما قطعت لحلها التليفون في حجرها ورجع كياكل بكل برود وهي مغدده غادي تطرطق. واش انت مريض؟ كاع ما عارف شنو راي بنتك في هادشي وباغي تلوحها وتزوج الانسان ما كتعرفوش. القضية فيها امريكان، البنت ما يخصها خير، اللهم تمشي لدار راجلها ولا تبقى عاطيها غير الدوران واخير تزواج، وهذه راه فرصة ومناسبة. جغم جغمه من داك الكاس اتاي وهز حجبانو كيفقس فيها اكثر ما هي مفقوسه. خرج برا ومخليها مغدده عليه. كضرب برجليها، الدموع في عينيها، وما لقات جهد لبنتها ولا راسها. ما عرفاش اشنو غدير، ما بغاش تلوح بنتها في العافية، وهي اصلا عارفه داك يحيى اشنو كيسوى، وإلا مشات تتزوجت بخوره ما غتهناش. عكس با اللي ما هاموش الامر بتاتا، غير سمع امريكا وفلوس صحيحه قال ارا نضرب ليا عصفورين بحجر واحد، يتزوج بنته لواحد شابع العاقه، ومنها نيت يستافد حتى هو. ما فكرش بنته واش غترتاح مع هاد السيد وواش باغاه، فكر غير في راسو ومصلحته. اما عند زينة، من بعد ما دوزات ليلة زوينة مع صاحبتها، داروا تشبعوا دوران وعاشوا اللحظة، فاقت كلها مدقدقه، رجلها كتضرها حيت كانت كتفورسي عليها بزاف فاش كانت سايقه، وطبيعي الضر حيت ما موالفاش بالسوقان. حطت يدها على شعرها ترجعت اللور، جلست بلاصتها، عينها كيتغمضوا ويتحلوا بوحديتهم. تنهدات بالجهد وحست بتأنيب الضمير فاش دارت داك التصرف معاه وحيت عصباتو. دلت شفايفها بحال شي دريه صغيرة، وتلفتت جيت صاحبتها اللي كانت مازال ناعسه حيت البارح باتت لعندها، وجابت معاها خوها الصغير. بدات كتفيق فيها بالخاطر وهي ما باغياش تنوض وعجزانه. حليمة حليمة حليمة، حتى قفزت من بلاصتها شاده الوساده وقلبها كيضرب. اشنو طاري خويا، فين هو؟ زينة جابت لها الضحكة، رجعت لها بيدها تتكات بلاصتها. خوك راه مازال ناعس، وافيقي خلاص راه بغيتك فواحد ال plan. اوف زينة اليوم راه ما خداميش، لاش مفيقاني عن النبوري؟ وهي تشوف الساعة لقاتها 11، راه فات الحال، راه 11 هادي. عقلتي على داك السيد اللي عاودت لك البارح السو اللي درت معاه؟ عقلت مالو، والصراحة راه خاصني نعتذر منه، راه حسيت براسي مبرشه فاش تصرفت معاه هكاك، ولكن ماشي بيدي. كتهضر وتشرح ليها كيفاش كتحس حتى كيقطع ال sonné ديال التليفون. الو ادم، ça va؟ كي دايرة ماما؟ اختي راه خاصك تعرفي شنو كاين. اشنو؟ راه كيخطوا لي يزوجوك كل واحد ما كتعرفيش كاع. تجر ليها التليفون من يدو، كانت الام ديالهم. واش ما كتعرفش تسد فمك؟ ماما ممكن تشرح لي شنو كاين؟ فكرة الزواج اشنو هاد التخربيق؟ بنيتي انا راه ما في يديش، وباباك هو المسؤول في هادشي كامل. سمحي لي يا بنيتي، واش هاد بابا ما باغيش يعطيني باتساع خلاص؟ بدات تغوت تبانو عروق عنقها، وعلى غواتها فاقت حليمة اللي ما فاهمه والو. ياك عطيتو الفلوس واي حاجة بغاها عطيتها ليه، واش ما كفاش هادشي كامل؟ واش باغي يزوجني من الفوق؟ هادشي راه بزاف عليا، راه فوق طاقتي. كنحاول نكون بنت مزيانه معاه، كندير اي حاجة باش نرضيه، ما كيصرف عليا بريال. لهاد الدرجة انا ثقيلة عليه؟ واش لهاد الدرجة ماما؟ شرحي لي شنو طاري، انا راه ما فاهمه والو. وشدت على شعرها معصبة، راه ماشي من حقه يتدخل ليا في حياتي ويقرر شكون اللي غيتزوج بيا، انا الوحيدة اللي غنقرر. وصلي لي هاد الهضرة حيت انا vraiment عييت ومليت منه، كون غير مات ولا نموت انا وتهنى. ما كفاش العذاب اللي دوز عليا، باغي يلوحني ويزوجني من الفوق باش هو يستافد. انا كنكرهو كنكرهو. حتى قالت هاد الكلام وقطعت، بقات تعض في شفايفها متوترة، ما قدرت تصبر ولا تحبس دموعها اللي كانوا بحال الشلال. خبات وجهها بيدها وكتبكي في صمت، كتافها كيتهزوا ويتحطوا غير بوحديتهم. خلعت صاحبتها، ما عرفت مالها وشنو اللي وصلها لهاد الحالة بالضبط. زينة اللي عمرها حست بالحنان الاب ديالها، تعنيقها هي الاخرى ما عمره ما عنقها وحسسها بحنانه ولا مهتم بها وعرف مالها واشنو خاصها. كيفكر غير في راسو ومصلحته فقط، قلبه قاصح. ولكن واخا هادشي كامل زينة كتحاول تلطف وتقاد علاقتهم، ولكن هاد الهضرة اللي قالت لها اليوم خلاتها تفقد الامل في باها. عانت بزاف ومازال كتعاني مع هاد الاب اللي ما فيش حس الحنيه. بالزربه ناضت لعندها فاش لمحتها جالسة في الارض مخبيه وجهها. مالك صاحبتي مالك؟ وجراتها لعندها معنقاها. عاودي ليا. زينة كتبكي كتحاول تكتم شهقاتها وبكلام متقطع. تخشات في حليمة مدورة يدها على ظهرها ومزيره عليها. ما عنديش الزر في حتى حاجة، ما عنديش الزر، اي حاجة كنحاول نديرها كتعكس ليا. حياتي غتمشي يا حليمة، حياتي غتضيع. شنو درت باش نستحق هادشي؟ با بغا يزوجني بواحد ما كنعرف ليه والو. تخيلي غير تخيلي. عنقتها من جديد. وصوت البكا ديالها مالي داك البيت. كل كلمة كتخرج من فمها ليها معنى كبير بالنسبة ليها. ما عرفتش علاش باها كيتصرف معاها هكاك، واخا كان كاع نقولو طماع، راه ما خاصوش يدير لبنته هكا ويعتبرها سلعه، بحال ماشي بنته اللي والدها. بكات تاعيات ما لقات جاد راسها، عرفت با الا دار شي حاجة في راسو راه غيطبقها. نهدات بجد كتمسح في دموعها، كتقيس في عينيها اللي منفوخين بالبكا. حنات راسها وعاودت هزاتو تتقابلوا عينيها مع عين حليمة اللي بقات فيها وعزت عليها. شدت ليها في يدها، ما ديريش بالك صاحبتي راه طيبتي عينيك بالبكا. كيفاش ما غنديرش بالي؟ كتشوف في نقطة واحدة. هنا حليمة تقادت في الجلسة، رجعت لها وجهها بيدها تقابل مع وجهها. شوفي فيا صاحبتي، ما تسرعيش، ما ديريش شي حاجة تندمي عليها. الا كنتي متاكدة انه باباك ما غاديش يتراجع على القرار ديالو، فكاين غير حل واحد وخاصك ديريه. ما غاديش يتراجع، انا اللي كنعرفه. وإلا كان هذا الحل اللي غادي تقولي هو الفلوس، وهي تجبد حوايجها. فرعيت عييت ما نعطيه ولكن والو، ما عرفتش شنو مشكلته معايا، ما عرفتش. ايوا شوفي فيا، عطي فرصة لراسك وتعرفي على هذا السيد كيف داير عقليته وال caractère ديالو. تفاهمتو هو هذاك، ما تفاهمتوش كل يشد طريقه. ما عرفتش شنو غندير، ما عرفتش، انا راه مازال ما مستعداش للزواج. هنا حليمة جمعت الوقفة ومدت لها يدها، نوضي من الارض. داكشي اللي دارت نيت، وبقاو واقفين كيهضروا. شوفي غادي تسايري باك في بال وغادي تشوفي فين غيخرج هادشي. زينة بعصبيه عطاتها بالظهر، رجعت تقابلت معها شاده في جنبها بيد وحده، اليد الاخرى زال وجهها كدير لها اشارة. واش انتي عارفه شنو كتقولي ولا لا؟ هادشي راه ما يمكنش، ما يمكنش، وما كانتش ضاربه ليه الحساب. لا لا لا، هادشي لا، راني عارفه بلي هادشي جاك على غفلة، ولكن شنو غديري؟ راه ما كاين حتى حل، وباك حتى هو الله يهديه وصافي. انا راه صدمني، بلا ما تصدمي هاد الشويه راه من بزاف. OK انا غنساير وغنشوف هادشي فين غيخرجنا، راه واخا ما مقتنعاش به. يحيى كنتي مقتنعة بالموضوع ديالو؟ ايوا ما تسرعيش، انا عارفه بلي باك غلطو بزاف ومتفقه معاك، ولكن عطي فرصة لراسك وتعرفي على السيد وما تعرفي الخير فين كاين. والا كان open mind واعي ما عندوش مشكل تخدمي وديري مستقبلك راه مزيان وما تسرعيش. هذا هو الحل اللي لقيت لك انا. ما عرفتش اختي، ما عرفتش. حدا قالت هاد الجملة مشات غسلت وجهها ودارت روتينها وبدلات عليها. قصدت الكوزينة لقات صاحبتها كتوجد في الفطور، مشات جرات كرسي جالسة فيه حاطه يدها على حنكه وعينيها منفوخين كيقولوا ويعبروا على كل شيء. ما عرفتش شنو غندير اختي، انا غادي نخرج. وفين غتخرجي؟ ايوا صبري غير تتفطري بعدا ونخرجوا انا وياك. ما بغيتش نفطر غير بصحتك. قصدتها نيشان وعنقاتها. شكرا حليمة، اش بالك تجي تسكني معايا انتيا وخوك الصغير؟ راه ما بقيتش قادرة نعيش بوحدي، خصوصا فاش سمعت هادشي وكثرت المشاكل خانوها دموعها قبل ما تهضر. حطت يدها على عينيها، تقربت صاحبتها وشدتها من يدها. واخا زينة تجي وغادي نهضروا. متاكدة ما باغياش نخرج معاك؟ لا بغيت نبقى بوحدي. عنقتها من جديد وخرجت من الدار راكبه في الطوموبيل اللي كاريه. اما عند غيث بعد ما رجع للدار دخل نيشان لبيت اختو باش يشوف واش تحسنات شوية على البارح، ولكن سرعان ما وسع عينيه فاش ما لقاهاش في الفراش. دق قلبه، بدا كيغوت بسميتها وهو خايف لا تكون وقعت لها شي حاجة. كيقلب عليها بعينيه. ساره، ساره فينك؟ على غواتو فاقت نوريه. اما عمو خو ومرت عمو راه مشاو، مخلي نوريه تبقى شوية مع بنت عمها بعد ما هضرت مع راجلها، علماتو بلي غتبقى شي يامات وما كانش من العاجزين وافق. نوريه بالسربه خرجت من البيت اللي كانت ناعسه فيه ومخلوعه. خويا غيث شنو طاري؟ حنا راسو وكينطق بدون خاطر. فين يا ساره؟ علاش ما بقيتيش معاها؟ اسمح لي يا خويا، ولكن هي راه بقات عليا، بغات تبقى بوحديتها وما لقيت لها جد، راه كانت هنا خلاها منشورة تما كتهضر مع راسها وتلوم فيه، حيت هي اللي ما قابلتهاش فاش وصاها، وكدعي غير تكون بخير وما يوقع لها والو. اما ساره اللي فاقت قبل من نوريه بعد ما قنعتها واصرت عليها تخليها بوحديتها، خرجت من الدار بيجامه وكلاكيطه وهي كتردد كلمة واحدة: غنلقاك وغنقتلك انتي السبب. جاره في رجليها، هي مرفوعة، شفايفها ناشفين، عينيها منفوخين، وكتحس براسها ماشي حيه. وفين ما داوها رجليها كتمشى وكتقلب بعينيها، ورغم انها تمشات بزاف ولكن ما عياتش. كتقول مع راسها غتلقى امها، غادي تلقاها. ساهيه وكتبلع فريقها وتلفت يمين ويسار، بغات تقطع ال chantier، كتمتم بكلام سمعته غير هي: كون غير مت، كون غير مت، ما كنتش عارفه انه الموت قاصحة، ما كنتش عارفه موت بابا غتوصلني لهاد الحالة. ودورت عينيها، ولكن هي السبب. هي كتمشى في ال chantier، بغات تقطع في الضو الخضر، ما مسوقاش للطوموبيلات اللي كيكلاكسونيو عليها وواقفين باش دوز، وكتصرف بحال شي هبيله وهرب ليها العقل. ما بقى لها والو وتخرج من ال chantier وهي مرفوعة، وقدامها سيارة جاية بالسرعة، على شوية كانت غتضربها وتجيبها KO. لحسن الحظ الضوء الاحمر، وقفوا كاع السيارات بفزع، فرانة تتسمع صوت ال frein، وشوية ما كان راسها غيجي في الزاج كون ما دايرة الصمته. قفزت من بلاصتها كتبلع فريقها وكتلتقط في انفاسها، وتا هي ما كانش قل منها، كل وحده فيهم مهمها. كانت سايقه وعقلها ماشي هنا، عقلها مع باها اللي كتعاد فيه بينها وبين راسها. توسعت عينيها وتنهدات فاش لمحت ديك البنت اللي باقا واقفة وما بها والو. بالزربه حيدت الصمته وهبطت من الطوموبيل قاصداها، كتفحص بها بعينيها وحاطه يدها على كتافها. كانت هادي زينة. ما وقع لك والو ياك؟ الحمد لله. ساره كتشوف فيها وجهها ما غريبش عليها، ولكن همها سيطر على تفكيرها. حدها نطقت وهي شارده: ديني من هنا، بغيت نلقى ماما. كمشت حجبانه وما فهمتش اشنو باغا توصل ليها. تلمحت الضو ما بقى لي والو غيولي خضر، واكتفت انها تحط يدها على كتفها كتهدن فيها حيت بان ليها ماشي normal. واخا اجي معايا يلاه. بزز وبزز باش تحركت ليها من بلاصتها كتجر في رجليها. فتحت الباب تركبت وقادت ليها الصمته وركبت حتى هي. ردت شعرها ورا ودنيها وبقات كتشوف فيها. يلا بغات تسول حتى كتسمع صوت الكلاكسونات. زفرت بالجهد وديمارات. الطريق كله وهي كتهضر معاه وكتحاول تفهم منها اشنو كاين، ولكن ما جاوبتهاش. اختي قولي لي فين ساكنة نديك لداركم، راه كتباني ماشي normal. انا ساره دموعها نزلوا، من نهار مات بابا ما بقات الحياة كتسوى عندي والو. وتلفتت لعندها: انتي عندك باك مزيان معاك باقي في الحياة؟ تبلاصه الطوموبيل في واحد الليلة، بلعت ريقه وبقات فيها. باك مات الله يرحمه ويغفر ليه، كنتاسف. ما غاديش تحسي بيا، ما غتحسيش. زينة هزت حجبانها كاسمه دموعها: فعلا ما غنحش بك، ولكن هذه هي الحياة، حتى واحد ما لقاها كيف بغاها. سجلي ليا النمرة ديال ماما ولا شي واحد من عائلتك باش نهضر معاه، راه غيكونوا كيقلبوا عليك وانتي كتباني ليا ماشي normal. ومدت ليها التليفون اللي جبداتو من ال sac. مجرد ما سمعت ديك الكلمة بقات تضحك وتضحك بهستيريا، خلات زينة مستغربه وما فاهمه والو. ماما ماما والله الا قالت لك ماما. سرعان ما تحول داك الضحك لدموع وبهستيريا كبيرة. تخلعت عليها وما عرفت ما دير. خرجت باش تنسى همها وزادتها البنت بهم اخر. وفاش لمحاتها كضرب في وجهها تجبد في شعرها واللعاب فمها خارجين وجهها ولا احمر. زادت تقلعات، جراتها لعندها معنقه وكتحاول تهدن فيها وهي غير كتبكي. وزينة حتى هي كانت على سبه: كون كانت عندي ماما ما نكونش في هاد الحالة، كون غير مت وتبعت بابا، كون غير مت، قلبي كيتحرق، حتى واحد ما حاس بيا، حتى واحد. زينة حطت راسها على راسها ومغمضه عينيها: شتتني. وفصلت العناق: ما تبكيش اختي ما تبكيش، انا ما عارفاش شنو مشكلتك بالضبط ولا شنو عندك، ولكن حاجة واحدة اللي غنقول لك، انه هاد المحنة غادي تفوت باذن الله، غادي تفوت. دوزت على شعرها وتبسمت ليها. ودابا وعاود مدت ليها التليفون: قيدي نمره ديال شي واحد من عائلتك الا كنتي حافظه، راه غيكونوا مخلوعين عليك وهضري معاه. حست بالصدق في كلامها وتهدنات نوعا ما. شدته من عندها وسجلات نمرة خوها وصونات ليه. بعد دقائق هو يجاوب. كان معصب حتى la fin وخايف وتالف. خويا انا ساره، اسمح لي خرجت من الدار، ولكن راه جيت كنقلب على ماما. حتى شدت على راسها وكتغوت، عقلي غيخرج من بلاصتو، عقلي غادي يمشي، غادي نتسطى خويا غنتسطى. ما خلى فين قلب عليها وما لقاهاش. كيلوم فراسو حيت خلاها بوحدها، هي اللي بقات ليه، وإلا وقعت لها شي حاجة راه ما غيسامحش راسو. حاط يدو على جنابو كيعض في شفايفو متوتر كيفكر، حتى كيصوني تليفونو بنمره ما مسجلاش لعندو. بالزربه جاوب على الخط، توسع عينيه وتشوكا من ديك الهضرة اللي قالت ليه اختو، وفي نفس الوقت فرح حيت لقاها. مسح على لحيته. تهدني يا ساره، انت بعقلك زعما؟ هادي راه غير ازمة وغتفوت. شدي في راسك، قولي لي فينك وعلاش خرجتي من الدار، واش باغا تحمقيني؟ هو محاول باش ما يتعصبش عليها. حطت يدها على عينيها كتمسح في الدموع. ما عرفتش بالضبط فين. وتلفتات لعند زينة، فين هنايا؟ وحطت يدها على راسها اللي كتزدح. قولي لي في شارع داكشي اللي دارت نيت، عطاتو العنوان فين كاينين وقطعت معها عاطيه التليفون لمولاتو. كنشكرك اختي، كون ما كنتيش ما كنتش عارفه شنو ندير، راه ما قداش نتقبل موت بابا، شحال من حاجة ما قداش نستوعبها. زينة حطت يدها على فخدها وكتشوف فيها ومبتسمه، ولو عادي اي واحد في بلاصتي غادي يدير نفس الشيء. انا حاسه بك، خلي ايمانك قوي بالله وكوني اكيدة انه هاد المحنة غادي تدوز. على اين انا زينة وانتي ساره. هضره كتجيب اخرى. زينة كتواسيها واخا ما عارفه عليها والو، كتواسيها بالرغم من انها مهمومه وعندها مشاكل، وكتقول على الاقل هي راه كانت علاقتها مزيانه مع باها، حيت لو كان ما كانش مزيانه راه ما غاديش تكون حالتها هكا. وكتقول تاني واخا ما تكونش علاقتهم مزيانه اكيد راه تحزن عليه، حيت كيف ما كان الحال راه كيبقى باها. مده ما طويلاش بزاف حتى كنوصل لبلاصه فين كاينين. لمح طوموبيلتها وبلا ما يتردد هبط بالخف قاصدهم، كيسرط فريق ودق في الزاج اللوطو. تهبطت الزاج وجاو عيني نيشان في عينيها، والمرة المليون كيتلاقاو. بقى كيشوف فيها وساهي، شلة اسئلة في بالو. تحنحنت بدورة حيت كانت مستغربه يكون هو خو ساره، وهادشي راه بزاف على الصدف. تفكرت داك النهار فاش بان ليها ماشي normal، وعاد عرفت السبب علاش. ردت شعرها ورا ودنيها من جديد، حنات راسها عاود عدت هزاتو. اختك راها معايا وراها بخير. مع تلفتت ما لقاتهاش، حيت غير شافت خوها هبطت من الطوموبيل بالزربه غادية لعندو قبل ما ينطق ولا يهضر معاها. كانت ساره معنقاه من يدي وكتبكي وتأسف بحال شي بنيته صغيرة. اسمح لي يا خويا. حط يدو ورا كتافها وعنقها من جديد مغمض عينيه، عاد فصل داك العناق. ماشي مشكل اختي، ولكن ما تعاوديش ديرها، راكي بعقلك زعما. حدها حركت راسها وتبسمت في عز دموعها. طلقات من يدي اللي كانت شاده بها. انا غنمشي حتى تلحق عليا. حرك راسو بالايجاب، تبع ليها العين تغابت على انظارو. عاد رجع نظرو لزينه اللي كانت هابطة من الطوموبيل، جامعه يدها لعندها وكتأسف. تنطقو دقه وحده، انا. وهي تبسم. هضر انت الاول. لا غير هضري انتي. بلعت طريقه وشافت فيه، بقات تعض على شفايفها متوترة. بغيت غير، بقات كتزير على يدها والحشمه شاداها من رجليها لراسها. بغيت نعتذر منك على داك النهار وقطعها. ماشي مشكل معلك والو، ولكن غير ما تبقايش تعاودي بحال دوك التصرفات، حيت ديال البراش وانا ما عنديش مع داك التبريش. على اين انا كنشكرك حيت فضلك لقيت اختي. بلعت طريقها، حست براسها تقمعات بزز باش تبسمات. ماشي مشكل. شافت فيه وعينيها منفوخين، اي واحد غيدير نفس الشيء. بغيت نقول لك البركة في راسك من جهة باك. انا كنعتذر بزاف. ما مشى معاك بس، الله يخلي لك معزيز عليك. نهد وحك حاجبو. كنعاود نشكرك. النمر اللي صونات فيها اختي ديالك. وهي تميليه براسها. قرب حداها تضربو انفاسو في وجهها. شكرا زينة. طلع وهبطها كيعض في حنكو، حك على جبهته ونطق متوتر. مسلامه. شافت فيه بوجه جامد، مدت لي يدها ونطقات كلمة بسلامة. غيتحشم بزز. ما بغاش يحطها في شي موقف محرج. او سمحي لي ما كنسلمش. وحط يديه على صدرو وبنبره هادية: خيرك ما غاديش نساه، وغيجي الوقت فين غادي نردولك. حدو لاح ليها هاد الكلام ومشى، مخليها مستغربه من تصرفه. ما عطاتش الامر اهمية بزاف، ركبت طوموبيلتها وديمارات نيشان لوجهتها.